رجعنا مع بعضنا نكملو شابيتر 5. Chapitre 5, العنوان تاعو l'échantillonnage. L'échantillonnage هو la sélection des individus à partir d'une population vaste pour réaliser un sondage. Le sondage هو une opération statistique amenant à étudier un échantillon pour obtenir des informations sur l'ensemble total. ما يهمكمش الحكايه هذه، دوك نعطيها لكم ببساطه. حنا عندنا 40 مليون جزائري. من 40 مليون جزائري راهي هذه لا بوبولاسيون تاعنا الكبيره خلاص. انا 40 مليون جزائري هذا حابه نعرف مثلا اذا مرض بكورونا او لا. من 40 مليون هذا صعيبه بزاف باه نشوف نسقسيهم بالواحد، اضافه باه نقدر نسقسيهم كامل 40 مليون هادو وندير لهم ان سونداج كامل ما نقدرش. واش نروح ندير؟ مثلا تخرج 1000، كي نخرج ب1000 منهم هذه اسمها اني شونتيون. هزيت عينه من 40 مليون وسقسيتهم وعلى اساسهم نهز المعلومات هذوك حنعممهم على 40 مليون. هذا هو المعنى تاع ليشونتيوناج انه نهز عينه من العباد من مجتمع كبير باه نعمم المعلومات تاعي لهم كامل. هذا هو ليشونتيوناج. ليشونتيوناج على حساب واش عطاكم البروف تاعكم فيه اكزوستيف و نون اكزوستيف. ليكزوستيف هو sans remise و نون اكزوستيف avec remise. sans remise avec remise معناها نديو الرد. remise sans remise ما اني ما ردش نهز وما نردش خطره خلاف، بصح avec remise اني الرد. لهنا المثال السهل خلاص، يعني نرجعوا للبروبابيليتي اللي قريناها قبيل. مثلا عندي مجموعه من الكرات هادو عندي 20 كره، انا حابه نجبد 10 منهم. كي ندير هذه سون ريميس اني حنجبد من ال20 هادوك حنجبد 10 كرات. واش نروح ندير؟ نجبد الخطره الاولى ونحط اكوتي، نزيد الخطره الثانيه نحط اكوتي 10 خطرات ونحط اكوتي كدا تقعد لي في الوحده هذيك يقعدوا لي 10. بصح ما نبقاش نعاود فيهم، تما ما حاش نبقى نعاود، حيكونوا ديبوندونت. هذوك اللي زيتهم انا حيكونوا ديبوندونت، حيكونوا متعلقين بعضهم. بصح افيك ريميس ما حاش يكونوا متعلقين بعضهم. علاه؟ كنت نهز والرد. هذا هو نون اكزوستيف. حتى لهنا هادو حوايج فهموهم فقط لانه حيمد لكم اسئله سهله فقط عليهم. نروحوا لحاجه اهم اللي هما مود دو سيليكسيون de l'échantillon. Mode de sélection de l'échantillon ou la méthode de sondage. La méthode de sondage كيفاش تخيل l'échantillon تاعو. هذا هو المقصود هنايا. عندنا دو procédés aléatoires et procédés non aléatoires. هاي procédés aléatoires et non aléatoires. l'aléatoire يخدم بزاف بالوازار، يخدم بالزهر. بصح نوع الياتوار عنده حوايج في بالو حاب يوصل لهم. بروسيدي الياتوار عنده 1 2 3 et 4 تيب. التيب الاول اللي هو تيراج سامبل، يهز وازار. تيراج سامبل كما كنا نديرو قبيل، نهز وازار بلا تخمام مسبق. échantillonnage systématique. l'échantillonnage systématique لهنا با دو تير. لهنا سيستيماتيك راح يحط شغل يخدم بسيستم. هذا هو المعنى تاع سيستيماتيك. عنده ان سيستم دو با. مثلا عنده 5000 نعبد، حيهز منهم 500. واش يروح يدير؟ يرقمهم العباد هذوك اوازار، يرقمهم عشوائيا. ما راحش يحدد شكون الاول ولا شكون الثاني، يخير اوازار العبد الاول ويرقموا هذاك واحد من 1 ل 5000. من بعد واش يروح يدير؟ يبدا يقول لك انايا واش يحسب لك لو با تاع ليشونتيوناج تاعك فايده من 1 ل 5000 هذوك. فحنخير منهم. واش يروح يدير؟ يحكم ساعه 5000 قسمه 500 اللي هو ليشونتيون تاعو اللي حاب يديرها 500، كيقسمها على بعضها تخرج له 10. لو با تاعو راهو 10. يحكم العبد هذاك الاول يهزو، يزيد يهز ال10، يزيد يهز ال20، يهز 30 وهي رايحه. هذا هو لو با دو تيراج، بشرط انه هذاك العبد الاول يهزو اوازار باه يدخل في البروسيدي الياتوار. نروحوا لهنا عندنا بقاتنا اون غريب و ستراتيفي. نفهمكم قبل في ستراتيفي قبل ما نروحوا غريب. ستراتيفي لهنا راهو يدير يديكوبي لا بوبولاسيون تاعو بار سترات
هوموجين. راح لا بوبولاسيون تاعو هذه راح يقسمها المجموعات، مجموعات هوموجين، مجموعات متجانسه. مثلا يجبد لك الولايه الفلانيه والولايه الفلانيه والولايه الفلانيه، البوبولاسيون تاعو راح يقسمها مثلا على حساب الولايات. يقول لك الجماعه هادو ينتميو ولايه قسنطينه، الجماعه الاخرين ينتميو ولايه ام بواقيه، الاخرين الخنشله وهي رايحه. من بعد يبدا يهز منهم، يهز على حساب كل ولايه واش يحتاج منها. هذا هو معناتها بوبولاسيون سترات هوموجين، اسمها دي جروب هوموجين. نروحو دوكا اخر حاجه من البروسيدي الياتوار، اون غراب. اون غراب شغل سلسله العنب، لهنا شغل بالترتيب. يهز اون جروب. واش يروح يدير هذا؟ يهز ساع لو تام تاعو السونداج تاعو، من بعد يخير لو ليو اللي حاب يخدم عليه، من بعد يخير لو فيل، من بعد ليكول، بعد زعما ليلاف. لهنا مثلا هو حاب يشوف لي زيلاف هادو شكون اللي فيهم صرالو مشكل كي كان صغير. واش يروح يدير؟ مثلا هو حاب يقول لك انا ندير ليتود تاعي في ولايه قسنطينه، لو فيل تاعي قسنطينه. لي زيكول شكون هما لي زيكول حنهز منهم؟ مثلا حيهز من الابتدائيات، قال لي ابتدائيه الفلانيه والفلانيه والفلانيه. من بعد لي زيلاف ما حاش يهز لي زيلاف تاع ليكول كامل، يقول كان حز القسم الاول من كل ابتدائيه. هذا هو المعنى تاع اون غراب. نروحو مع بعضنا البروسيدي نون الياتوار. نون الياتوار فيه تاني 4 تيب ولا 4 ميثود. الميثود الاولى ميثود دو كونفينونس او دو كوموديتي، لهنا يخدم بعقله ما يكسرش راسو خلاص. لان كيف يروح يدير؟ مثلا قال لك انايا نزل 100 العبد الاولين يدخلوا المغازان هذوك هما اللي رايحه ندير عليهم سونداج، هذه هي كونفينونس. ولا قال لك العشرة ال 500 الاولين يدخلوا ستاد، هذوك هما اللي حنخدم عليهم انايا الواحد تاعي السونداج تاعي. الميثود الثانيه بول دو ناج. بول دو ناج هي باغيزو، هذه سهله خلاص، هذه تاع العباد اللي ما يحبوش يكسروا راسهم. يروح يحكم عبد يدير عليه سونداج، بعد يقول له عرفني بالعباد اللي تعرفهم. العبد هذاك يروح يعرفوا بالعباد اللي يعرفهم ويخدم بهم كامل ان سونداج. هذه هي يدير بهم ان شانتيوناج. او جوجي هذا واش يروح يدير؟ ساعات يروح يدير ان سونداج. كي يدير ان سونداج ولا يهز ان ليشانتيون هذيك يشرط عليها، مثلا يشرط ليشانتيون هذيك تاعو اللي يهزها يكونوا كامل مثلا يكونوا كامل من ولايه قسنطينه. هذا شرط. جوجي كون ما يكونش اللي يكون ماهوش من ولايه قسنطينه راح نحيه من ليشانتيون تاعي. هذه هي او جوجي. اخر وحده اللي هي باغ كوتا ولا اكسيدونتال. هذه باغ كوتا واش يدير؟ la représentation exacte d'une population en fonction de certaines caractéristiques démographiques. كلمة démographique معناها le sexe la taille، حوايج متعلقين به هو باد بالعبد هذاك. باد العباد هذوك اللي حنهزهم انايا نشرط عليهم، مثلا نشرط باللي 50% نساء و50% رجاله، نشرط باللي 20% راح يكون عمرهم اكثر من 50 سنه وهي رايحه. هذه هي باغ كوتا المخيره فيهم هي باغ كوتا. علاه حتكون ريبريزونطاتيف، راح تمثل لي تكون عندي ان شانتيون ريبريزونطاتيف تمثل لي الدراسه تاعي بنسبه كبيره. علاه انا الدراسه تاعي راني حددتها. مثلا انا حابه نعرف العباد اللي يلعبوا لي فيديو بيان سور حيلعبوا من ولاد صغار ولا لي جان. دونك مادام يلعبوا لي جان نروح انا نخدم على العباد اللي اقل من 30، على نخدم بالعباد اللي اكثر من 50. سما على بالي سما تكون عندي حاجه محدده قبلا. اذا هنا ننتهي مع بعضنا. نتمنى نكون فدتكم بالشيء اللي نقدر عليه. وفقكم الله في كونترول باذن الله، وبارك الله في نادي اقرا على هذه المبادره. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.